salam. J'espère comme bien لاباس الحمد لله مع الكونفينمون. j'espère que راكم تقروا تاني. والله فريمون اللي ما راحش يقرا في هذا الكونفينمون راطا بزاف. كنا نقولوا كنا مع لو بروف ما 1h30 ما قدوش نتبعوا الوقت لي تي دي جوهات لي زيكزامان اي تو. دروك عندنا je sais que la majorité ما عندهم connexion mais déjà le fait que راك تفرج هاد لا فيديو راه عندك لا connexion. بون كاينهم لي بي دي اف لي يحطوا لي تي دي. كاين يوتيوب تحوس نيمبورط كيل تيتر ما تفهمهاش تحوس عليه في يوتيوب تلقاه genre si on veut on peut pas plus. essentiel هادي جوست حاجه كنت باغي نقولها. واليوم راني كاتبه لا سوليوشن باسكو ديجا صورت لا فيديو ومالوغوزمون سي با كيفاش صراحه تسبريميتها مي بون معليش نعاودو. ليكزارسيس غادي نحط لكم لا فوتو دروك. بسم الله وعلى بركه الله. 3 parties A B et C. première partie شوفوا حاجه الاولى خاصكي تولوا ديروا تمرين. حاجه الاولى اللي انا ساعدتني بزاف خلتني ندي دي تري بون موين تري بون نوت هي تمرين. قبل ما تبدا تقرا جيب في يدك ستيلو تتقرا وتكتب المعطيات ولا بلو ماركور كيما ندير بلو ماركور تكتب سينو تكتبهم هنايا ولا دير بلو ماركور. المهم تبينهم المعطيات. حاجه انقذت حياتي كي وليت نديه فريمون بعين الاعتبار. بون نبدو. قالك لا بارتي ا قالك 100 غرام دو شود انا كتبناها ام سي à la température T de 80 Celsius sont introduites dans un calorimètre contenant initialement 80 grammes d'eau froide MS à la température T1 20 Celsius. La température d'équilibre atteinte est T équilibre 50 Celsius. Déterminer la valeur en eau du calorimètre. في هاد لا بارتي غادي نعرفوا شي اللي ما يعرفش يولي يعرف واللي كان يعرف c'est un exercice à faire. Bon, la valeur en eau du calorimètre. الحاجه الاولى قبل ما نحوسوا على هادي كيهضروا لنا على لو كالوريمتر رانا نديرو تجربه في ان كالوريمتر. الحاجه الاولى اللي خصنا نعرفوها هي كيو لا سوم دي كيو ايغال زيرو. ديجا كيو سي كوا كيو هي لا كونتيتي ديجا نكتبها هي لا كونتيتي دو شالور كما كنت نقول كيو هي كونتيتي دو شالور. دروك راح نحوسوا على الصوالح اللي رانا نديرو بهم. الحاجه الاولى عندنا لو كالوريمتر عندنا كيو تاع كالوريمتر عندنا كيو تاع لو فرويد كيو اللي هي كونتيتي دو شالور دو لو شود ايكال زيرو. تاني حاجه واحده اخرى نزيدو نعرفوها كيو شاو الارقام تاعها هي ام فوا سي فوا تي équilibre moins T initial ولا في بلاصه لا ماس نقول نومبر دو مول. في التمرين هذا كيكونوا عطينا لو نومبر دو مول فوا سي ديجا هي لا كاباسيتي نديرها سي هي لا كاباسيتي thermique massique. Et voilà. Concernant le calorimètre, Q ta calorimètre, منديروش M منديروش la masse. عندنا la valeur en eau du calorimètre هذه هي. تما عندنا الأولى la valeur en eau mu تاع l'eau fois C H2O. toujours نخدمو بالماء نديرو la capacité تاع الماء. T équilibre moins T1. علاش درت T1 باسكو كي كانوا يهضروا على الكالوريمتر كان خاوي درنا فيه الماء اللي درناه كان بارد هذيك دقيقه والماء بارد
والماء بارد قالوا لنا باللي تي تاعه سي 20. المهم تي تاع الماء بارد هي اللي نديروها هنا بلس لا ماس تاع لو فرويد فوا سي تي اكيليب موان تي 1 بلس ام تاع لو شود سي تي اكيليب موان تي 2 إيكالا زيرو. تي 2 من جبتها كي هضرولنا على لو شوط قالوا لنا تي 2 ما قالوا نعاودو. المهم درو حنا خصنا هادي نجبدوها هذا وهذا ندوهم من جهه زاوجه ونقسمو على هذا. دوك نزيدو هاودي مي لو او سي اش 2 او تي اكي موان تي 1 ايغال موان هنا لو موا خرجت له عامل مشترك وخرجت حاجه واحده اخرى عامل مشترك اللي هي لا كاباسيتي تيرميك ماسيك دو. تبقى لنا لا ماس دو فرويد تي اكيليب موان تي 1 بلس لا ماس دو شود تي اكيليب موان تي 2 فوا سي اش 2 او. هنايا عاود قسمت على هادي هادو هودتهم هذا ما كانوا درت والو. عندنا هادي راحت مع هادي اختزلناها بعد عوضنا بالقيم اللي راهم عندنا. لقينا عندنا باللي لا فالور نو دو كالوريمتر خرجت لنا 20. الوحده تاعها شايله هي غرام كيما لا ماس الوحده تاعها غرام. غير هنايا في الكالوريمتر رمزولها مو تاع الماء واللي هي يولي اسمها ماشي ماس يولي عندها اسم لا فالور نو دو كالوريمتر مي اون فري سي اون ماس تسمى غرام. حيتو تخمو في وحده اخرى سوسي. هذا هو هذه لا بارتي نيميرو بارتي ا. لينا دروك نديرو لا بارتي 2 بارتي بي نقراو. قالك لو كالوريمتر اي فيدي ديجا قبل كاع كي بدا التمرين قالوا لنا دون لي بارتي ا بي سي لو ميم كالوريمتر اي يوتيليزي معناتها نستعملوا نفس الجهاز. كالوريمتر هو جهاز يتميز بانه عازل. المهم قالك لو كالوريمتر اي فيدي معناتها خويناه. il est rempli avec 270 grammes d'eau froide عمرناه بالماء بارد à la température 25 Celsius. Une plaque de cuivre de masse 400 grammes à la température 106 est introduite dans le calorimètre. درنا الماء ومن بعد زدنا صفيحه من نحاس كتله تاعها 400 غرام وكانت درجه الحراره تاعها 106 سلسيوس. قالك وعندنا لا طومبيراتور ديكيليبر سي 60 سلسيوس 60 دوغري سلسيوس. قال السؤال هنايا واش يطلبوا منا كالكولي لا كاباسيتي تيرميك ماسيك دو كويفر. قبيله اش قلنا كي كنا نهضروا على الماء وكاع قلنا باللي سي هو لا كاباسيتي تيرميك ماسيك. دروك هما خصهم تاع لو سي ورانا عاد نخدموا بالكالوريمتر معناتها نخمو توجور نخمو في لا كونتيتي دو شالور اللي هي M fois C fois T équilibre moins T initial. l'essentiel هنايا رانا كتبنا المعطيات تاعنا ماس دو فرويد T1 ماس كويفر T تاع الكويفر اللي هي T2 T équilibre قانون. عندنا Q كالوريمتر Q لو فرويد Q كويفر. هنايا الكالوريمتر ماديش يتبدل يقعد القانون تاعه مو تاع لو CH2O T équilibre moins T1 plus la masse d'eau froide CH2O T équilibre moins T1 plus la masse du cuivre capacité thermique massique du cuivre T équilibre moins T2 égale à 0. دوك انا نحوسو على هذه هنا راني درتها ديريكت. هذه تقعد هنا هادو زوج ندوهم من لهيه ونقسمو على هادو زوج ها هما. ايوا نعاودو فاسيل سهله ماهله ماشي حاجه كاع كبيره. هاد لا سيري ديكزارسيس بور موا فريمون سهله بارابور واش راه جاي مي بون كل واحد فهمته. هنايا عوضنا لقينا لا كاباسيتي تيرميك ماسيك لقينا 0.55 عوضنا دا مكان. حاجه تاني ما تغلطوش توجور ما تغلطوش. هنايا راني جابده الموا عامل مشترك جابده الموا عامل مشترك من هذه وهذه باسكو هادو زوج غادي يروحوا من هنا. هادي هي. دروك نروحوا لا بروشين بارتي سي.
فيها شويه صوالح en plus. قالوا لنا dans le même calorimètre contenant initialement 200 grammes d'eau à la température 80 Celsius. On introduit 100 grammes de glace de température. قالك هاد الكالوريمتر درنا فيه ما قالك لا بارد لا حامي. المهم التمبيراتور تاعها كانت 80. زدنا فيه 100 غرام من لا غلاس، كانت درجة الحرارة تاعها ناقص 10 degrés Celsius. Sachant que la température d'équilibre vaut 28,4 Celsius. Calculer la chaleur latente de fusion de la glace. Chaleur latente هذه حاجة جديدة. جعت. Oh là là. Bon. وين كنت؟ ايوا في التمرين. واحد هي قراي هي ديجا. المهم معليش كي تكون النتيجة كي نلقاو نتيجة على الخدمة اللي نديروها ولا المجهود اللي نديروه ولا التعب اللي نديروه اون فان كونط نكونو حنا غير فرحانين بروحنا. المهم هنا راني كتبت كيما نقولوا نعاود كتبت المعطيات تاعي كل حاجه حدا بعضياتها. هنا كيهضروا لنا على الماء درت درجه الحراره اللي هضروا عليها تاع الماء حداها اي فوالا. دروك عندنا كيما كنا نديرو قبيله le mu تاع لو CH2O تي équilibre moins T1 plus la masse d'eau CH2O تي équilibre moins T1 plus masse de la glace. هذه هنا تل هنا راها نورمال plus la masse de la glace CH2O تي équilibre moins TF. هاد الF هي T fusion. هاد الF fusion de la glace انصهار الثلج plus mg la masse de la glace fois LF. هذه LF هذه L كتبتها الزينة. هذه LF هذه هي la chaleur latente de fusion plus كيما هذه شواله هنايا نخدمو بسي غلاس la masse de la glace fois C de la glace T équilibre moins T1 égale à 0. ايوا حنايا خصنا هذه كيما خدمت على قبيله كلشي ندوه من هيه من المهم نكون فاهمين. تدي شويه الوقت ملي لها فريمون كونسونطراسيون بوسيبل تنسو نيمبورط كال حاجه عنصر ولا. وها هما هنايا الصوالح تاعنا كتبنا هنايا ام جي وبلي هاد الخط ام جي ال اف كلشي ديناه مليح جبدنا لو موان كيما ندير توجور. هادي بلس هادو ابري هنايا باش ما نقولش نعاود الكتابه جوغ هذيك اللي راحت قسمنا على ام جي كلشي يتعوض عدديا ونلقوا النتيجه تاعنا. جوغ هنايا بور لو مومون صالح كلشي ساهل خاص كيما الوحدات بون غادي نهضر اور ليكسيرسيس كيما الوحدات اون تيرموديناميك خاص تعقلوهم خاص يفو parce que c'est des trucs les vraiment importants les وسهلين والله سهلين. هاد الصوالح كيما هاد الصوالح شالور لاطونت هادو خاص تتعقلوا على التسميات وتسيو تبراتيكوهم شويه. كيما هنا هذا ملخص اللي راني انا دايره بيرسونيلمون. هنايا كونتيتي دو شالور عندنا كيما قلت لكم نلقوها سوا ام سي بي تي اكيليب موان تي ان ولا بالان. هادي من بعد تعرفوا تاع تي فيكس. المهم هادي كيما تاع دروك ام فوا ال اف فيوزيون ولا ان توجور وين تلقوا ام عرفوا بلي قادر تكون في بلاصتها ان زعما نفس القانون. عندنا ثاني في ان اوتر كا اللي يكون عندنا فابوريزاسيون يكون عندنا تبخر تكون عندنا ام فوا ال في هي فابوريزاسيون. قادر تكون عندنا ام فوا ال اس هي سوليديفيكاسيون. ليسونسيال هادو هما تاع لا كونتيتي دو شالور. هادي كونتيتي دو شالور دو كالوريمتر. هادي هي لا ماس دو اللي هي لا فالور نو دو كالوريمتر. هادو واحد اخرين. المهم هذه شغل بطريقه منظمه اكثر. ان شاء الله تكونوا فهمتوا ما كنتش ثقيل عليكم. واذا ما فهمتوش كاش حاجه ولا راني نهضر بزاف اليوم ولا لا واذا كاش حاجه ما كانتش واضحه قولوا لي
ابدا وصاغيه. على بروشين، تهلاو في رواحكم.